السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم باذن الله تحت طلب واحد الاخت عزيزه عليا بغات لاكلاص وجدتو وشاركتو معكم كاملين. نتمنى ان شاء الله باذن الله تجربوه ويعجبكم، راه تيجي رائع. قبل ما نبدا الفيديو فضلا منكم وليس امرا ما تنساوش دائما دعمونا بلايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. ندوزو المقادير. بالنسبه للمقادير البنات ديال لاكلاص، عندي نصف لتر من القشده الطريه اللي تكون تتبع هكا ديال الليطرون، ما دايراش الاسم ديالها، يعني اي شكل اي اسم مزيان. نصف لتر من القشده الطريه. عندي هنايا 6 ديال البيضات، دابا غادي نفرز البيض بوحدو والصفر بوحدو. عندي هنايا 2 ديال ياغورت طبيعي اولا جبن طري طبيعي اللي بغيتو. عندي هنايا مركز المحلى الكراميل. عندي هنايا نكهه الفاني. عندي هنايا 2 3 البنات على حسب النكهه المذاق اللي تبغيو. لو ما بغيتوش نكهه الفاني ممكن تبدلوه بالمذاقات اللي بغيتو، بالنسبه يعني المذاق اللي بغيتو في لاكلاص ممكن ديرو، لكن انا عندي نكهه الفاني هي اللي كاينه نستعملها. عندي هنايا 2 معلقات كبار ديال السكر سنيده، ما يعادل تقريبا ديك 40 حتى 50 غرام ديال السكر سنيده، بحكم ان عندي هنايا القشده طريه عندي راه هي حلوه. وعندي هنايا المركز المحلى الكراميل راه عندي هنايا كذلك حلو، يعني بالنسبه للحلاوه راه ممكن حتى اللي بغى يحذف السكر ينقص منه، ممكن اللي بغى يكثر يعني تيبقى دائما الذوق تيبقى اختياري. ندوزو لطريقه التحضير البنات. البنات نطلع لا كريم فريش حتى يولي لي شونسيي مع السكر سنيده، سمحوا لي. البنات كي قلت لكم راني طلعت لا كريم فريش حتى ولات لي شونتيي. وبالنسبه ونأكد ونعاود على حسب السكر، انا راه درت السكر شويه قليل، اللي بغات تزيد السكر باش يجي القياس هو هذاك تزيد السكر على حسب الذوق ديالها. دابا البنات من بعد ما طلعت لا كريم فريش حتى صبحت لي شونتيي، غادي ناخذ هاد 6 ديال الاصل ديال البيض، غادي ندير الابيض هنا بوحدو والصفر بوحدو. بسم الله. البنات كي قلت لكم حيدت البيض بوحدو والصفر بوحدو. بالنسبه للسته ديال الصفر البيض غنطلعهم بالضرب الكهربائي حتى يصبح اللون ديالهم شويه فاتح وتيضاعف الحجم ديالهم، وعاد نزيد لهم المركز ديال المحلى. كي شفتوا البنات اصبح اللون ديالو فاتح وتيضاعف الحجم في نفس الوقت. دابا غادي ندير المحلى ديال الكراميل. البنات كي تشوفوا زدت الخليط الاول والثاني وكنستمر بنفس الطريقه في اتجاه واحد. البنات كي قلت لكم ها هو الخليط ديالنا وجد ثاني، ها الخليط الاول ها هو. دابا هذا ثالث البيض مع شويه د الملحه. البنات ضروري ما ذكرتها لكمش في الاول، ضروري شويه د الملحه. نطربوه حتى تيضاعف الحجم ديالو. البنات علاش انا خليت البيض التالي باش ما ينزلش، لحقاش صبغته هو الاول بيض البيض تينزل. البيض البنات ضروري خص الاناء يكون ما فيهش كاع الماء، والاصفر البيض كذلك ما يكونش كاع مقيوس مع البيض باش البيض يطلع لكم مزيان. عندما نطلعوه حتى يتضاعف الحجم ديالو.
البنات دابا غادي نخلط باش نولي نعاود لكم باش هانتوما هنايا عندي لا كريم فريش طلعتها بالطراب الكهربائي مع السكر حتى تضاعف الحجم ديالها وصبحات لي شونتي. هنايا عندي ابيض البيض مع شويه ديال الملحه كذلك طلعته بالطراب الكهربائي حتى صبح لي عباره عن الثلج بحال هكا ويعني وكاتف بهذا الشكل. بالنسبه لهنايا درت اصفر البيض طلعته بالطراب الكهربائي مع المركز محلى كذلك حتى تخدم مزيان وتضاعف الحجم ديالو. بالنسبه للاصفر البيض وعاد ضفت له مركز المحلى. دابا غادي نزيد نكهه الفاني وندير الياغورت طبيعي اولا بالمذاق اللي بغيتو اولا ديك الجبن الطري اللي بغيتو. دابا غادي نخلط كاع العناصر كلها اللي صوت وغادي نخدمها كذلك في اتجاه واحد. يعني هي المقادير باينه راني عاودتها لكم. دابا ندير ابيض البيض كذلك لا تيتخدم مزيان تيبقى فيه لاز في البيض لا حتى شي حاجه. هانتوما تجربوا ان شاء الله وتشوفوا. كي شفتوا البنات وضعت العناصر اللي ذكرت لكم كامله في باسينه وحده ولي نخدمها كلها بالطراب كذلك حتى تخدم مزيان. هانتوما شوفوا الطريقه بالشكل التالي. البنات كيف تتشوفوا راني دابا كملتو. هانتوما شوفوا النتيجه كي تصبح. دابا غادي ندير له البنات غادي نغطيه وندخلو المجمد على الاقل واحد ساعتين المكانه. غادي نولي نجبدو عاوتاني نولي نطربو عاوتاني نحطو عاوتاني واحد ساعتين المكانه ونولي نجبدو نطربو وفي الاخير نخلي واحد 24 ساعه في الكونجيلاتور مزيان يعني في المجمد مزيان حتى تصبح يعني لاكلاص رائع. وانتم تشوفوا النتيجه من بعد ما يوجد. لا بدا خصو يتغطى ويتخبع. بالنسبه للبنات لي كولورون لي زاغون تتبقى اختياريه على حسب الاذواق. انا بالنسبه ليا ما درت حتى شي ملون خليته هكا على الطبيعه ديالو. وبالنسبه للمذاق راه الحليب المركز اللي فيه راه هو تبارك الله كريم يعني فيه المذاق زوين. خصوصا عاوتاني ديك المذاق الفاني حتى هو كذلك فيه المذاق حتى هو رائع. يعني بالنسبه لي زاغون تتبقى دائما اختياريه ليكم. دابا ندخل المجمد على ما يرتاح شويه عاد نولي نجبدو عاوتاني. البنات من بعد ما درت لاكلاص ديالي في الكونجيلاتور انا خليته ليله كامله كما تشوفوا ها هو مرمل. راني عاد جبتو من الكونجيلاتور راه مرمل. هانتم يعني رائع بكل صراحه. شو كي مرمل غزال. نتمنى ان شاء الله باذن الله نجربوه راه تيجي رائع ونتمنى ينال اعجابكم. بقاو معايا على ما نزوقو ونقدمو لكم تشوفوه.
البنات من بعد ما زينت لاكلاص ديالي بهذا الشكل، نتمناه يعجبكم وتجربوه. راه تيجي غزال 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 بزاف بكل صراحه، وكي تشوفوا راه مرمل. لاكلاص باش تعرفوه بانه ناجح تيكون مرمل، راه تيجي رائع. نتمنى تجربوه. نتلاقاو في وصفة واحدة أخرى، وتحياتي للجميع. خليك في دارك، تحمي بلادك وناسك وتحمي حتى راسك. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.